السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تنفك بها الكرب وتنحل بها العقد وتكون شفيعة لنا يوم القيامة. يوم جديد معانا مع الفراخ بتاعتنا، هنشوف هنعمل معاهم ايه النهاردة. يلا تابعوني هنشوف مع بعض. النهاردة بقى حابة اوريكم الفراخ بتاعتي اهوت. شايفين؟ جيت لهم لقيتهم مبهدلين الدنيا زي ما انتم شايفين كده، ولا عندهم اكل ولا عندهم علف ولا عندهم اي حاجه. كنت حاطه لهم الصبح وبعد كده جيت لقيتهم مخلصين كله جعانين. هتقولي لي ايه ده، انت مربيه فراخ بيضه مع فراخ ساسو؟ يا جماعه اول مره بجرب الموضوع ده مع بعض، وعايزه اشوف ان التجربه دي هتنجح ولا لا. هينفع يتربوا مع بعض الفراخ البيضه مع الفراخ الساسو ولا مش هينفعوا؟ بس انا شايفه ان في فراخ ساسو منهم ما شاء الله حجمهم ما شاء الله، وفي منهم ضعفان. مش عارفه بقى هو تبع شركه ولا واحد بياكل وواحد ما بياكلش. بس الابيض بسم الله ما شاء الله اللهم بارك ما شاء الله حلوين وزي الفل همت، واوزانهم ما شاء الله مظبوطه. متابعاهم انا بالوزن دايما. صحيح ما عنديش ميزان حساس، بس انا ظبطت برضو على الميزان اللي هو الكفات العادي، ظبطت لي موازين وظبطت الدنيا بحيث ان انا ابقى ظابطه الميزان بالظبط. بس طبعا اللي بيحتاج الميزان الحساس بيحتاج هو اللي هيبيع. انا غالبا ما ببيعش يعني، من نادر قوي لما ببيع فراخ. انا بربيهم للبيت عندي، تقدري تربي في اي مكان. انا عندي الاوضه ديت اهوت زي ما انتم شايفين، مظبطاها ومحبكاها عشان خاطر الفراخ البيضه مخصوص، لان انا اول مره ربيت فيها فراخ بيضه. الحمد لله العرسه كلتهم كلهم، ما سابتش ولا فرخ. كانوا 20 فرخ، كانوا 20 كتكوت وخدتهم كلهم. جيت النهارده عشان اوريكم، انا عايزه اوريكم انا عامله ايه في الاوضه، محبكاها ازاي ومظبطاها ازاي. وبنضف لهم اول باول. وطبعا اهم حاجه للفراخ البيضه نظافه وتهويه، والاكل بتاعهم يبقى مظبوط. ولو تدفئه لو في الشتاء. عندي حاطه لهم لمبه اهي بيضه، بس بشغلها بعد المغرب. ومش بعد المغرب كمان يا جماعه، بشغلها بعد العشاء. بعمل لهم ساعه اظلام يوميا، ساعه ما بين ساعه لساعتين اظلام على حسب الوقت، يعني حسب ما اظبط الدنيا. طيب بتقولي لي المكان ده ما فيهوش فيران؟ المكان ده مليان فيران، بس انا عامله ايه فوق؟ مش عارفه انتوا شايفين ولا ايه؟ دي فتحه التهويه اللي فوق اهي. الفتحه دي بتجيب شمس في الصيف وفي الشتاء بتجيب شمس، بس في المكان ده بس، عند الجردل ده. وهما ما بيجوش هنا لما بيلاقوا فيها شمس، هنا ما بيجوش هنا، بيقعدوا هناك، بيروحوا رايحين هناك كده ويروحوا قاعدين. بس انا فوق عامله ايه يا جماعه لو خدتوا بالكم؟ عامله سلك وعاملاه بالاسمنت ومحبشاه من فوق، علشان هنا في كميه فيران رهيبه. لو اقول لكم على كميه الفيران يا جماعه، والله لو هسيبها هتاكل الفراخ، مش هتخلي اي حاجه. شايفين السلك؟ عاملاه من فوق اهوت في سقف الاوضه. طبعا الاوضه مش كبيره، ومع ذلك السلك ده كلفني جامد. السلك كلفني. شوفوا هم مخلصين. هصور لكم السلك من فوق. شايفين السلك اهو؟ اهو كده يمكن اوضح شويه. دقاه من فوق عاملاه بالاسمنت ومحبشاه علشان الفيران والعرس واي حاجه. لازم عشان تربي فراخ بط اي حاجات صغيره زي كده، وبالذات الفراخ البيضه لازم تحرصي من الفيران ومن العرس. هم جعانين، مخلصين الاكل بتاعهم والميه ومخلصين كل حاجه ومبهدلين الدنيا. هرش لهم بقى رشه جير. طبعا في الصيف الفرشه ما بتتغيرش كتير، قليل ما بتتغير يعني، يمكن ننضفها بكره او بعده. طبعا هعمل معاكم فيديو واحنا بننضف ونشوف مع بعض بنعمل ايه بالظبط. وبنرش لهم تبن واحط لهم العلب بتاعهم دلوقتي، وهوريكم هنعمل ايه. عندي ميزان كفات، ما عنديش ميزان حساس ولا حاجه. الفرخه اهيت ما شاء الله. قد ايه الميزان؟ ادي كيلو ونص، وده الكيسه ديت ربع كيلو، يعني هي كده 2 كيلو الا ربع، يعني كيلو 750 جرام. اللي احنا زي ما قلنا عمر 26 يوم بيبقى كيلو و400 جرام، يعني كده الموازين اللهم بارك زايده ما شاء الله لا قوه الا بالله. وادي الفرخه الثانيه حساها اصغر شويه اهي. طيب هنشوف الميزان. بصوا الميزان يا دوب كام؟ كيلو ونص، والكيسه ديت فيها 150 جرام، يعني كام؟ كيلو 650 جرام. كده ما شاء الله لا قوه الا بالله، اكتر من الوزن المطلوب برضو. اهو شايفين الميزان اهو،
كيلو و650 جرام. قلنا عمر 26 يوم بيبقى كيلو و400 جرام. فاحنا ما شاء الله الوزن زايد معانا. ويا بنات الفراخ دي بالذات غير اي فراخ تاني انا ربيتها ما حطيتلهاش وصفات نهائي، ما حطيتلهاش اي حاجه غير الدواء اللي عند البيطري بس. هصور لكم الدواء وهقول لكم الدواء هو ايه اللي انا بحطه. الدواء الاولاني عمر 15 يوم الاولانيين، والدواء عمر 15 يوم التانيين، وفي يوم 25 لما بيوصل عمرهم 25 بحط لهم خميره وتوم. بس خميره وتوم مش اللي انا بعملهم في البيت، لا، خميره وتوم جايباهم من عند البيطري. هصور لكم العلب وهقول لكم عليهم، تسالوا عليهم البيطري تستعملوهم. الاهتمام بالفراخ هو اللي هيوصل لك للاوزان اللي انت حباها. تدفئه، تهويه، نظافه، دول اهم حاجه. بعد كده حطيتي خلطات، حطيتي دواء، ما حطيتيش، ممكن الفراخ تفضل من اول دوره لاخرها مش محتاجين اي دواء خالص لو انت اهتميتي بالنظافه بتاعتهم وباكلهم وبكل حاجه تخصهم. نتابع مع بعض باقي الفيديوهات وهنشوف ايه الفراخ اللي محتاجه دواء وايه الفراخ اللي محتاجه خلطات، وهنتابع مع بعض كله. ولسه في كمان انا عندي نوع فراخ اصغر شويه هصورهم معاكم، وهصور لكم الادويه وكل حاجه هنتابعها مع بعض. تابعوني في الفيديوهات وما تنسوش لايك واشتراك في القناه وكومنت حلو منكم ودعوه حلوه من قلبكم، وربنا يجازينا ويجازيكم كل خير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.